السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش يبقى يوصلوا اي جديد ديال قناة كريمة كاتيا للمواضيع المختلفة. فمن بعد ما زوج اميمة بعزيه اعلن على الطلاق ديالهم، ومن بعد ما حذفوا الصور ديال بعضياتهم في الانستغرام، ومن بعد الكلام اللي قال على انه اخيرا تهنى من واحد الكابوس اللي كان في حياته، فما كان من اميمة بعزيه حتى هي ترد عليه بنفس الطريقة. قالت على ان الراجل اللي قبل على مرا تصرف عليه راه ماشي راجل، ومن بعد حذفات هذاك story اللي دارت. المهم كانها رسلت ليه ال message وبغاتو يشوفو او الناس ديالو يشوفوه ويوصلوا ليه الكلام ديالها. وفي الحقيقة الناس اللي ما بقاوش متفاهمين فلا داعي تعايرني ولا نعايرك ولا تحط سرايري ونحط لك سرايرك. كي تيقول رضا ولد شينويه نحطو لك في الطبق. لا، ما تفاهمناش، فكل واحد يمشي طريقه والله يسهل على كل واحد. ما ندخلوش ال social media في حياتنا الشخصية، حيت فاش كندخلوها كتكبر وكتنزل من القيمة، surtout الا كان انسان فنان كتنزل من القيمة ديالو. تبارك الله عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.